لا تتكبروا على الناس. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. من تواضع لله رفعه الله. كن من المتواضعين، كن مع المتواضعين، لا تتكبر. التكبر هذه صفة غليظة، هذه صفة خبيثة في القلوب، هذه من أمراض القلوب. وقد قيل لأحد العلماء: كيف أداوي قلبي من الكبر؟ قال: بكثرة ذكر الموت. وقيل له: كيف أداوي قلبي من الحسد؟ فقال: بكثرة ذكر الموت. وقيل له: وكيف أداوي قلبي من سوء الظن بعباد الله بغير حق؟ قال: بذكر الموت. فعليكم بذكر الموت. قال عليه الصلاة والسلام: كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا. وقد نقش هذا سيدنا عمر على خاتمه رضي الله عنه وأرضاه. فلنعتبر ولنعمل للآخرة ولنترك أمراض القلوب. حفظني الله وإياكم وحفظ قلوبنا من المعاصي.